سأرمي إليك الكرة يا عمر، انتبه حتى لا تفلت منك. لقد التقطتها. ما أكثر مهارتك، لقد التقطت الكرة بيد واحدة. نعم، الآن تعال يا نذهب إلى المسجد. ولكن ما رفع الأذان بعد. نعم، ولكن حان وقت الأذان. ولكن أخبرني، كيف عرفت بأن وقت الأذان على وشك؟ ما زلت أترصد ظلال الأشجار والجدران وأخمنها، عندما تصل إلى حد يرفع الأذان. إذن هيا بنا نذهب إلى المسجد. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. ماذا قرأت الآن عندما دخلت المسجد؟ قرأت دعاء دخول المسجد. وهل للدخول المسجد أيضا دعاء؟ أجل، ديننا الحنيف أرشدنا في جميع أنواع الحياة، فعندما ندخل المسجد علينا أن نضع القدم اليمنى أولا ثم ندعو بهذا الدعاء. اقرأوا معي: اللهم افتح لي أبواب رحمتك. بشرني، ما الذي سنحصل عندما نقرأ هذا الدعاء؟ يا أخي، هذه سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. عندما نقتدي الرسول سننال أجرا جزيلا وثوابا عظيما عند الله سبحانه تبارك وتعالى، ونكون قد حفظنا أنفسنا في الوقت نفسه من غواية الشيطان ومن وساوس الشيطان. أنا سأقتدي بجميع سنن نبينا صلى الله عليه وسلم حتى تكون حياتي جميلة. وأنا أيضا.